السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا لا فيديو انصحوا فيها لا بارتي ديال لي زوند فيها دو كيستيون. اذا قال لك pour transmettre un signal qui contient une information, par exemple une onde sonore de fréquence ou de fréquence, on module l'amplitude d'une porteuse de fréquence fp très supérieure à f. Le signal modulant qui contient l'information هو u1 ou la porteuse de haute fréquence est U2. À la sortie du multiplieur, le signal obtenu est US qui s'élit K fois U1 fois U2 avec K une constante positive qui caractérise le multiplieur. Alors هنا طلبوا منا اننا او بعدا عطاونا لو سينيال ديال السورتي اللي هو يو اس، عطاونا الفورمول ديالو وطلبوا منا اننا نحددوا ليكسبرسيون ديال ا وليكسبرسيون ديال ام. الوغ هنا كتذكير باش نعرفوا الفكره ديال هاد الملتيبليور شنو هو. الوغ كيكون عندنا واحد سيركوي انتيغري بحال هكا، دونك عندنا الملتيبليور هو هذا، عنده دو زونطري، عنده لونطري الاولى هي هاديك لونطري او واحد وعنده واحد لونطري او جوج. الوغ وهنا عنده السورتي هي هادي. الوغ بالنسبه للونطري الاولى هي هادي كنابليكيو فيها لا طونسيون اي واحد، هو هذا هو اي واحد بطبيعه الحال اون فونكسيون دو تي، دونك اي 1 دو تي. وبالنسبه للونطري الثانيه كنابليكيو عليها لا طونسيون اي 2 اللي حتى هو اون فونكسيون دو تي. وهنايا في السورتي كيعطينا يو اس، دونك هنا هذا هو لا طونسيون دو سورتي يو اس اللي حتى هو اون فونكسيون دو تي. الوغ حنا عندنا لا فورمول ديال اي واحد وعندنا لا فورمول ديال اي جوج، ومطلوب منا اننا نحددو هاد لا فورمول ديال يو اس باش تعطينا ا و ام. الوغ نبداو بالنسبه لهذا السؤال هذا. دونك عندنا يو اس ها هي فين عطاوها لينا، دونك اون ننطلقوا من داكشي اللي عطاونا اللي هو يو اس بطبيعه الحال اون فونكسيون دو تي كيساوي ك اللي هي لا كونستونت بوزيتيف فوا يو واحد فوا يو 2. هنايا il suffit اننا نعوضوا كل حاجه بالقيمه ديالها، دونك هي ك يو واحد عندنا ها هي هنايا، دونك كتساوي يو 0 يو 0 زائد يو واحد ام زائد يو واحد ام في الكوسينوس ديال دو بي اف تي. دو بي اف تي هنايا راه اف كتكون مينيسكول ديال هاد الموجه المحموله فوا يو 2 اللي هي هي التعبير ديالها هو يو 2 ام، دونك فوا يو 2 ام في الكوسينوس ديال دو بي اف ماجيسكول، يعني لا بورتوز، يعني دائما الموجه الحامله فريكونس ديالها كيكون كبر من ديال الموجه المحموله كنرمزوا ليه بماجيسكول، دونك دو اف بي تي. اي فوالا. دونك دابا غادي نكملوا. هنا الفكره بكل بساطه شناهي، هو اننا كنعملوا بهاد يو 0، دونك هي ك هاد يو 0 نعملوا بها ونخرجوها من هنايا. الوغ كيبقى لينا واحد زائد يو واحد ام سور يو 0 في الكوسينوس ديال دو بي اف مينيسكول فوا تي، دونك هنا نسيت واحد التي هي دو بي اف تي، ثم كتبقى لينا يو 2 ام كوسينوس دو بي اف تي، دو بي اف ماجيسكول بي تي. الوغ كنعاود نجيب هاد يو 2 ام هادي حيت هنا الضرب عندنا ماشي مشكل، دونك فيما حطيت هاد يو 2 ام غنجيبها حدا هاد كا يو 0، دونك هي كا فوا يو 0 فوا يو 2 ام فوا يو 2 ام، غيبقى لينا فاكتور دو 1 بلس يو ام سور يو 0. هنا اي واحد ام هادي، دونك نديرها اي واحد ام على اي 0 كوسينوس دو بي اف تي فوا الكوسينوس ديال دو بي اف بي تي. مزيان. ثم كنجو لهاد التعبير اللي عطاونا هما هنايا وكنعاودو نكتبوه تحت من هادشي اللي حصلنا عليه. دونك هما عطاونا يو اس دو تي في الاخير كتساوي ا فاكتور دو 1 بلس ام كوس في كوس، دونك غادي نكتبوها تحت منها. اذا كتساوي لينا ا فاكتور دو 1 بلس ام في الكوسينوس ديال دو بي اف مينيسكول تي في الكوسينوس، دونك نسدو بعد هاد القوس هذا عاد في القوس ديال دو بي اف بي تي. الوغ الا درنا واحد الملاحظه اذا غنلاحظوا بان هاد ا هادي هي هاد ك فوا يو 0 فوا يو 2 ام، وغادي نلاحظوا بان ام راه هي يو 1 ام سور
يو زيرو. دونك هذه هي ام وهذه راه هي ا. يعني ان ا دونك ها هي نكتبوها هنا ا راه التعبير ديالها هو ك فوا يو زيرو فوا يو دو ام، وبان ام كتساوي لينا يو واحد ام سور يو زيرو. ونجو للاختيارات نشوفو شكون اللي فيهم هادشي هذا. اذا بالنسبه ل كتساوي ك يو زيرو ك يو زيرو يو دو ام، ها هي دونك كاينه في التعبير بي. وبالنسبه لام لقينا فيها يو واحد ام سور يو زيرو، يو واحد ام سور اي زيرو، ها هي يو واحد ام سور اي زيرو. يعني لا بون ريبونس هي بي. اذا الجواب ديال السؤال 29 هو بي. اذا بالنسبه للسؤال 30 عطاونا واحد السينيال، هو قال لك لو سينيال اوبتوني على سورتي دي مولتيبليور اي ريبريزونتي سور لا فيغور سويفونت. ها هي الوغ المفتاح عندنا كل مربع في لاكس ديز ابسيس فيه 0.2 ملي سكوند، وكل مربع في لاكس ديزوردوني فيه 0.5 فولت. اذا نشوفوا السؤال شنو فيه. اذا بالنسبه للسؤال قال لك لي فالور دي غروندور اف و اف بي و يو زيرو و ام هما هادو. دونك خصنا نعرفوا الجواب الصحيح، يعني مطلوب منا نحسبوا 4 ديال الحاجات، او لا الا حسبنا غير جوج حاجات هنا اللي هما اف صغيره و اف بي راه كافيين باش نعرفوا الجواب الصحيح، ولكن حنا غنحاولوا نحسبوهم ب4 بهم. اذا اول حاجه نبداو بها هي الفريكونس. دونك غنبداو باف. حنا كنعرفوا بان الفريكونس دائما كيساوي المقلوب ديال لا بيريود، يعني اف كتساوي 1 سور تي. الوغ بالنسبه للتي عندنا هنايا مثلا غناخدو هادي هي باينه واضحه، اذا من اكبر من القيمه القصويه لهاد القيمه القصويه اللي كتبعها. دونك عندنا هنايا واحد لا بيريود. اذا شحال عندنا فيه من كارو؟ عندنا 1 2 3 4 5 ديال الكارويات، وكل كارو فيه 0.2 ملي سكوند، يعني كيساوي لينا 1 على 5 مضروبة في 0.2 مضروبة في 10 أس ناقص 3 باش نرجعوها بالسكوند. إذا 1 على هاد القيمة هادي كتعطينا 1000 هرتز اللي هي 1 كيلو هرتز. إذا بالنسبة للفريكونس لقينا فيه 1 كيلو هرتز. بالنسبة لإف بي إذا بنفس الطريقة إف بي كيساوي لينا 1 على تي تا هو. دونك نديرو هنايا تي بي انديس بي نسبة الى بورتوز، دونك هي 1 على. اذا بالنسبة للدور ديال الموجة الحاملة دونك لوند بورتوز، غادي نجيو مثلا هنايا غنشوفو بان هاد الكارو هذا عندنا فيه جوج ديال لي بيريود، هاد البيريود الاولى وهاد البيريود الثانية، والمدة ديالهم هي 0.2 ملي سكوند. اذا عندنا دو بيريود فيهم 0.2 ملي سكوند. اذا حنا بغينا بيريود واحد غتكون فيه 0.1 ملي سكوند، اذا هي 0.1 في ملي سكوند يعني في 10 أس ناقص 3. اذا غادي نحسبوها كتعطينا 10000 هرتز اللي هي 10 كيلو هرتز. اذا بالنسبه لاف بي فيها 10 كيلو هرتز. اذا مطلوب منا ايضا نحسبوا لا فالور ديال يو زيرو. اذا بالنسبه ليو زيرو كنجي كنحسبها انطلاقا من هاد البلاصه هادي من المبيان. اذا يو زيرو هي هادي. اذا عندنا من هنا حتى لهنا عندنا جوج ديال الكارويات. اذا جوج ديال الكاروات فلاكس ديزوردوني، كل كارو فيه 0.5 فولت، دونك هي 2 فوا 0.5 كتساوي 1 فولت. دونك يو زيرو كيساوي 1 فولت. الو بقات لينا ام عندها واحد العلاقه يكفي اننا نكتبوها ونطبقوها مباشره. اذا بالنسبه لام اللي كتسمى بالنسبه ديال التضمين وهي اللي كتعطينا واش التضمين جيد او لا. اذا القاعده ديالها هي يو ام ماكس ناقص يو ام مين سور يو ام ماكس زائد يو ام مين. اذا غنحسبو بالنسبه لليو ام ماكس هو هذا. دونك الماكس هو هذا، هي اقصى قيمه عندنا فيها 1 2 3 ديال الكاروات. 3 في 0.5 هي 1.5 دونك كتساوي 1.5 ناقص المين هو هذا هو. دونك عندنا فيه كارو واحد دونك هي ناقص 0.5 مقسومه على المجموع ديالهم اللي هي 1.5 زائد 0.5. اذا 1.5 ناقص 0.5 كتساوي 1، وواحد ونص زائد 0.5 هي 2، وواحد على 2 كتساوي 0.5. اذا ام كتساوي 0.5. الوغ
دونك لي ريبونس اللي لقينا هو اننا لقينا في اف صغيره لقينا فيها 1 كيلو هرتز، و اف بي لقينا فيها 10 كيلو هرتز، و اي 0 هي 1 فولت، و ام هي 0.5 100 يونيتي. دونك نرجعو نشوفو شكون هو لا ريبونس اللي فيه هاد القيم اللي خرجوا لينا هنايا. اذا فوالا لي فالور اللي عندنا هما. دونك لقينا في اف لقينا فيها 1 ها هي، ولقينا في اف بي لقينا فيها 10، و اي 0 لقينا فيها 1 فولت، و ام لقينا فيها 0.5. يعني لا بون ريبونس ديال السؤال 30 هي الاختيار ا. دونك السؤال 30، اذا بالنسبه للسؤال 30 لا ريبونس ديالو هي ا. وهكذا كنساليو لا بارتي ديال لي زوند. دونك الى اللقاء حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.